سلام تنا ببي زلهم ويبصحكم كبرات تختاتلتنا نلوم زحزنا يوم زيناتات انه بفلما ارست زيناتات عبد تግራይ كبيد حدقا بارع كم زقات امم عزازي ارمي 44 فتنا قتل تغير لزبل ورا حاسوت مخانم منبر السلامة نمفراس يسرح كم زلهم شعبيا كاب كتما مقل سبات يچول لزبل كالوتن نلومي قربنا لكم لنا نمكتتالكم لايك شير سبسكرايب بموار نجمرو بخبرن تحتنا حديثنا نبت فرلاماي زينا كنسقر أبا زوبا مبراغ وردا أصبي دن ديس زقات ما حدقا بار أحوان مكلغال أحاقز جيجا من بحدار فيدرال منقسن تحاتيتهم كوميشن امرار حاسر حندلو نتحدقان تمالسنا عصاشو منطلتشن عصاشو عتنا متبرتنا بفيدرال منقسي أو تصحفو دبدابين نتيكا بدوب عفارنا بأصب ديس أبا حيل نفاس زتلاب أبار أحوي تتفق هزوز حاقز نس آقيت ماي هوليكوبتر حاتيتهم عماسيو استفلالي محبراو ميديا فتنا قتلت ابلع الازاز ارمر 44 تغالاي غبريانس اباته ودي اباته ناتباله زوزع زلو حبريتا فصوم حاسوت مخانو تግራይ ستريم ارغاغيصام ازازي ارمر 44 تغالاي غبريانس اباته ودي اباته معلتي زخر سماعتات نمغوارنا بكتما خوجين اب زمرح لوان زغاطما هندبتاو حدغا مكينا وسن موغدات يغطيمو بهوت تاريف لهم ازي زتفصمه سنه 10 5 ساعات كلتن فرقان ناينو غيوم نتزغاط ما هندبتاو حدغا مكينان بر كالي زخون يكون فتنه قتلت كم زي تقايدس ترغاغص حبريتا ترخيبلهم وداباته حزي ابزحش يكونتا كم زلون منጭታትና حبيرم حزب تግራይ ናይ ወለዶታት ሕቶ ካብ ሰላም ቦግ መፍታሕ ዝፈተነት ሕወሓት ከሲራያ ተባይሎም ويانا بلع سبي أنا كب علي كبوي حواتي جميرو أواليكم يوم الدايس قصيرو دقي ودي حواتي مسدار قدام أهليكم منبر السلامة بشم عرقين مفراس يسرح اللو تبايلهم ما بتصنت تግራይ سراويت إثيوبيا زبارختن زحقزتن باترياريك أرثوذكس تواهدو بيتكريستيان إثيوبيا نمنبر السلامة مفراس عرقي كنقبر بزبل مسجيجاو من بحدار نمزراب فقاد رخيبهم أبزوبا دبو باباس بزنورو بأبا ديوس قرص زمرح حمشتا أمرا زلو كوميتي أبزغطلو معالتاتنا بتግራይ كموتو مدب كمستتحز من چتاتنا أحبيرم أبا ديوس قرص زحازو بوانانت دما أبا مونغو باباسات تግራይ كفافالي إزغونا أجندان حسابن بمهاب نغفلاليو عبي تعري زغور يوم تبايلو لهم جنرال تغلاي شبر ود شبر دهر وزح جزينا بميديا تمريسوم سغوز ود عصمي زحاز خلبيلهم زوزنتولهم بطعمي تخكلنيا نيرو زبل مزرارب حساب دما يهيبلهم كانوا هذا قدام بقولوا لم تزلون استودوا حيلن حوحتي صح زون نتي يزغنا الدل ولا قطعمي خالي مرحي فلتنتك ስለዚህ ዛሬ አትሊስት ዝዋለ ብልሽት ቋንታሉ ሐላፍነት ይወሰድሱ በደንብ ለዘይ ፈለጥና የወደዋት ካለትን ማለት ተመላጭታ ድምጽ ፈሕቱ ለላ ሶዝ ኸፈ ነገር ተመጽይ ህወሓት ነው ወሰነ ዝኸረሉ ነታ ታሎ ዝብል እዚ استوصلت زلمدناون بو مسمم صانا كاورات خالي ስለዘይ ይፈልጥ ባዕላውን ብዙዓና ስለዝሆነ حدث خالص تايو أين عملوا أنا حوحت بقى وانا ترى وانا سراوي تزعم تحلنا حوحت كون له مرحلة تا كسر جاز مسد تشكل قرون حلقة نتك ما يحصل زلوي كل عمونا له محاور زعم مثلا مسرحنا أب كيدي نيرو برت بروسس بريزيدنت قايم بعد زعم أب خيدي ونقول ندي خيد نيرو كم تفكر تهزني درجة كلنا عندنا مسألة يبغى مالت مخيارات ولا تقوينيو نعنا كل هاللوز اللي فدرال مقصود ما تقلع مستر نستوصل الناس واحد من تحقيق غير الناس يلعبوا سلسلة
نحن عمون كم حتور زلعال حتور دي قن اوكي بناتو من قد بزرعيري ولا انت زي بنا فعن قالوا نحن وحاكم المرار او سلازلو نزاق زي او محدار وخلات يوم بزحو زي ندفل دعواتنا تعيو ما ينزل خلي من قد يبقى ብሔራዊ ባንኪ ኢትዮጵያ በ2016 ዓመተ ምህረት ካብ ሓፈሻዊ ምንቅስቃሱ 10.5 ቢልዮን ብር ኪሳራ ከም ዘጋጠሞ ብገለልተኛ ኦዲተራት ተረጋጊጹ። ሻዕብያ ኣብ ውሽጢ ትግራይ ይንቀሳቀስ ከም ዘሎ ዘመላኽት ሓበሬታ ኣውፅኦም። ሻዕብያ 48 ኣባላት በርጌድ ንሓመዱ ካብ መቐለን ካልኦት ቦታታት ትግራይን ጨውዩ ናብ ኤርትራ ወሲድዎም ኣሎም። ካብ ጉዳይ ሻዕብያ ከይወፃና ኣብ ኤርትራ ወታደራዊ ስልጠና ዝቀሰሙ ኣባላት ሻድሻይ ዙር ሰራዊት ምብራቅ ሱዳን ተመሪቆም ንሰራዊት ሱዳን በኤርትራ ወታደራዊ ሳይንስ ብምጥማቅ ን3 ዓመታት ብምስልጣን ሎሚ ኣብ ሙግራይ ብዝተባሃለ ቦታ መዛዘሚ መመረቕታ ተገይርሎም ኢለንለዋ ሚድያታት ሻዕብያ። ኣመወዳእታ ስፖርታዊ ዛዕባ መቐለ ሰብዓ እንደርታ ካብ ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ወሪዳ ናብ ከፍተኛ ሊግ መውራዳ ኣረጋጊጻ። መቐለ ሰብዓ እንደርታ ኣብ ናይ ሎሚ ውድድር ዘመን 41 ነጥቢ ጥራሕ ምእካብ ክኢል እዩ። ካብ ዝገበሮም ፀዋታታት 10 ተስዒሩ 11 ማዓረ ተፈላልዩ 13 ተስዒሩ ትማል ድማ መውራዱ ኣረጋጊጹሎም። ንትግራይ ወኪለን ዝኸዳ 3 ጋንታታት ትግራይ 3 መውራደን ድማ ተረጋጊጹሎም። ክቡራት ተኸታተልትና ንምክታልኩም ኣመስግና። ሰላም ንህዝቢ ትግራይ፣ ሰላም ንኹሉ ወዲ ሰብ።